قرآننا شفيعنا قرآننا منقذنا قرآننا قائدنا قرآننا رائدنا قرآننا شفيعنا قرآننا منقذنا لك في القلوب كرامتنا لك في القلوب كرامتنا تدعو إلى الفرقان أقوامنا قرآننا شفيعنا قرآننا منقذنا قرآننا رائدنا قرآننا رائدنا قرآننا شفيعنا قرآننا منقذنا فبشرى لخادم كتابنا فبشرى لخادم كتابنا فهو الغلام ناشر قرآننا قرآننا شفيعنا قرآننا منقذنا قرآننا قائدنا قرآننا رائدنا قرآننا شفيعنا قرآننا منقذنا رحبا رحبا بضيوفنا رحبا رحبا بضيوفنا وفدوا من البلاد دار قرآننا قرآننا شفيعنا قرآننا منقذنا قرآننا قائدنا قرآننا رائدنا قرآننا شفيعنا قرآننا منقذنا فبشرى لخادم كتابنا فبشرى لخادم كتابنا فهو الغلام ناشر قرآننا قرآننا شفيعنا قرآننا منقذنا قرآننا قائدنا قرآننا رائدنا قرآننا شفيعنا قرآننا منقذنا قرآننا شفيعنا قرآننا منقذنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. नारे तकबीर। मौलाना गुलाम मोहम्मद वस्तानवी जामिया इस्लामिया इरशादुल उलूम मक्कल कुआ शेख नामी शेख नामी शेख नामी। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده إنا أنزلناه قرآنا عربيا وقال صلى الله تعالى عليه وسلم من يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. انطلاقا لهذا الحديث النبوي الشريف من مسؤوليتنا رئيسا وأساتذة وطلابا لهذه الجامعة القرآنية العريقة نرحب في هذا القصر القرآني وفي هذا القصر العلمي الشامخ بهؤلاء الضيوف الذين وفدوا فينا من مملكة الكويت، أعني فضيلة الشيخ أبو بدر جمال عبد الرحمن مدير جمعية عبد الله النوري الخيرية، وفضيلة الشيخ محمد قاسم الندبي، وفضيلة الشيخ العرافي حفظهم الله تعالى. إن هذا الترحيب وآيات الاستقبال من قبل سعادة خادم الكتاب والسنة الشيخ
غلام محمد الأستانبي حفظه الله ورعاه. فالآن نستهل هذا الحفل التاريخي المثالي بآي من الذكر الحكيم يتلوها علينا الأخ عمار بن حافظ أحمد من نوافور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر
صدق الله